انا بغيت نعرف شنو هو الهدف ديالكم من هذا الفيديو، شنو بغيتو توصلوا لينا. تخيل معايا دابا بنادم غيسجد ياك، غيحط جبهته للارض، غيبدا يقول سبحان ربي العظيم سبحان ربي الاعلى، التم جاية موجه غتطلع ليه مع نيفو، غتطلع ليه مع شنو هي دابا هادي صلاة ولا كتعبدوا شي الهه اخرى؟ راه المسلمين راه ما كيصليوش في وسط الماء صاحبي، المسلمين راه كيصليو في الجامع، كيصليو في الارض صلايه. الماء صاحبي راه كنمشيو باش نعومو فيه، البحر راه كنمشيو نعومو فيه. ما فهمتش شنو بغيتو توصلوا لينا زعما نتوما، واش هذا استهزاء بالدين؟ حاشا لله، يا ربي تسمح لي على هذه الكلمة، حيت هذه راه ماشي صلاة باش نكونوا واقعيين. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. السلام عليكم.